أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الرحمن الرحيم. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى سبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله صدق الله العظيم.